عندي ام صديقي بمثابة امي، الله يكفيكم الشر، تكاثر عليها المرض. فواحد من هاي الامراض الدكتور منحها من المي، وقال لابنها، قال له: اذا تردونها تموت شربوها مي، يعني من تعطش كلش قدر تبللون حلقها شوي. فانت تخيل امك تعطش قدامك وما تقدر تعطيها مي. فعلى لسان ابنها يقول: خميت الدواء بس ما لقيت الحل، ام اول زرع لو شرب مي يذبل. تعبت عمت عين الرصها يلا تنام، هاي القبل لو قدناها ما تقبل. الوجع مثل البدو كل ساعة اشوفه بصوب، ما يبقى بمكانه الوجع يتنقل. الشمر ما سودكت من امه من علمان.